السلام عليكم. عندنا هذه Infiniti Q30 S فيها moteur OM 651 تاع المرسيدس، الموتور غني عن التعريف. فيها problème تاع filtre à particules. D'après ما درنا diagnostic تاعنا وكاع، فيها l'auto manque de puissance، تكوبي tirage، c'est normal تدخل mode dégradé parce que les gaz filtre à particules راهم colmatés. Bon، filtre à particules على الواطا هاد nouvelle génération اللي تدخل عندنا فيها filtre à particules في بلادنا حنا، الحل الوحيد هو la suppression électronique et mécanique على جال النوعية تاع الغازوال اللي عندنا. تبع معايا باش تفهم filtre à particules. تا هو ال filtre à particules، هذا هو ال filtre à particules. عندنا يخرجوا منا les gaz اللي يخرجوا من l'échappement turbo، يخرج منا les gaz. هذا هو ال filtre à particules تاعها. عندنا هنايا كيما هنايا تجي sonde température. هاد ال tuyau تاع ال différentiel ما يهموناش، ماشي هما الموضوع تاعنا، parce que في la suppression ما غاديش يولي يخدم capteur différentiel. هادو les sondes température اللي يجيو هنايا ولا la sonde تكالكولي les gaz هنايا. هادو les gaz كيفوتو هنايا، هذا مديور دايرين على البيئه، c'est-à-dire المعلومة اللي بين نوصلها لكم باللي كي تسيبريميه ما غاديش تضر l'auto تاعك، ماشي قاوري دارو وحنا نقلعوه، هذيك حاجة واحدة اخرى. حنا problème عندنا تاع غازوال وهذا الشيء متفق عليه. هما عندهم غازوال راهم في اورو 7، اورو 7000. حنا كي النوعية تاع les gaz تاع الغازوال تاعنا ماشي مليحه، يدخل مطالك ال filtre à particules. هذا مديور هما par exemple في تكون في ال circulation. تبع معايا باش تفهم. غادي les gaz يخرجوا منه، يجوا جايين هنايا، هذا calculer les gaz. الى لقى les gaz بزاف non brûlés ما يسمح لهمش يفوتوا. هما غادي يفوتوا. كاين في هذا البابيون يبلع هنايا. علاش يبلع؟ باش les gaz ما يخرجوش من l'échappement، ما يخرجوش، ما ديجاجوش برا. يعاودوا يولوا منا، يدخلوا هنايا. هنا يدخلوا، يعاودوا يولوا الموتور، يولوا l'admission. كي يولوا هنايا l'admission، باش هنايا يعاودوا يولوا هنايا، ما يخرجوش برا، يعاودوا يولوا هنايا. ها من يعاودوا يولوا، يعاودوا يدخلوا في l'admission، يفوتوا على l'échangeur، يبردهم l'échangeur، يعاودوا يدخلوا l'admission باش يعاودوا ينحرقوا، يخرجوا من l'échappement برا، باش c'est-à-dire قابلين للبيئه. وحنا من مازوت عندنا problème. هاد ال problème هما عندهم régénération تندار تاع les voitures تاعهم، temps en temps دير régénération. حنا في بلادنا غادي تولي كل يوم l'auto دير régénération parce que الغازوال ça va pas. دروك هاد ال problème غادي تبقى فيه، وكي تكون ماطالك filtre à particules وما ديش la suppression، غادي les gaz هذا كي تكون الماطا ال moteur toujours يعاود يولي يرد يولي يعاود يرد la compression لل moteur، c'est-à-dire يضيع لك موتور، تولي في consommation d'huile وتولي في ما في حاجة تعييك. هذه هي المعلومة اللي بغينا نوصلوها. C'est-à-dire l'auto اللي عنده جولف، ليون، مرسيدس، بي ام، كاع اللي فيها filtre à particules هذا الوطا، ماذا بيك خويا من الاحسن دير la suppression واربح راسك واربح موتورك وما فيها aucun défaut. كاين جماعة بزاف الله يبارك اللي تخدمها ما راش فيها les problèmes. المهم يكون انسان ثقة ويخدم fichier original وينجيكتي لك fichier شباب، يخدم لك بكاتاغ ولا باي، كل واحد l'outil اللي يخدم به، mais يخدم لك خدمة نقية وتربح راسك وتربح لوطوتك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.